صباح النور والسرور ومحبة الرسول. الطقس اليوم طقس ربيعي ممطر، إن شاء الله ربيع مبروك على الأمة الإسلامية الكل وعلى الشعب الكل، إن شاء الله تكونوا كل بخير وبألف صحة. ناخذ الثانية نتاعنا، عجبتكم؟ فيها الفول. فيها القارص والكليل والتزانة. هذه الثانية نتاعنا في الحوش. القرصاية تهبل ومازالت ما عملتش، مازالت صغيرة. فطورنا اليوم كسكسي بالخضرة والدجاج. تو نطيبو الصوص نتاع الكسكسي وبعد نحطو الكسكسي فور. رشينا الكسكسي تاعنا، نعملو ليهم غرفة صغيرة كركم، وبعد نحطوه يفور. تو نخلوه يشرب شوية ماء وبعد نحطوه يفور. شرب ماء شوية وحطيناه يفور. تو نخلوه يفور قدر درجين هكاكا ونهبطوه.